عذاب جہنم سے پناہ مانگنے کی دعا. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساعت مستقرا ومقاما. نیک کام کی قبولیت کے لیے دعا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رزق مانگنے کی دعا. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اہل ایمان کی دعا. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ایمان پر استقامت کے لیے دعا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. گناہوں سے بخشش کی دعا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ظالموں سے نجات پانے کی دعا. رب نجني من القوم الظالمين. راہ حق میں لڑنے والوں کے لیے دعا. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. گناہوں سے معافی مانگنے کی دعا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزاك الله خير.